السلام عليكم. نبداو ان شاء الله في الدرس الجديد ديالنا اللي هو الاحصاء. اذا غادي نحاولوا نذكروا بعض التعريف اللي فايت لكم شفتوها في السنوات اللي قبل. اذا هنايا الدراسه الاحصائيه هي دراسه لظاهره او خاصيه يتميز بها افراد مجموعه. ملي كنبغيو نديروا واحد الدراسه احصائيه خاصنا تنقولوا على من غادي نديروها. دونك هذيك المجموعه اللي كنديروها عليها تتسمى الساكنه الإحصائية. دونك الساكنة الإحصائية هي المجموعة التي تشملها الدراسة الإحصائية، وكل عنصر من هذه المجموعة يسمى فردا أو وحدة إحصائية. إذا إلا فكرنا نديرو واحد الدراسة إحصائية خاصنا ضروري ديك الساكنة الإحصائية على من غادي نديرو هاد الدراسة. ومسألة أخرى أن الساكنة الإحصائية ماشي دائما تكون مرتبطة بناس. دونك هنايا ممكن تكون مثلا مرتبطه بمجموعه من الحيوانات، مجموعه مثلا من الاشجار. كاين بزاف ديال الحوايج ماشي ضروري تكون دائما مرتبطه بالناس. نو الوغ حنا شفنا هذا المصطلح، بغينا دراسه احصائيه، ساكنه احصائيه. غادي نجيو الان شنو هي الميزه الاحصائيه. دونك الميزه الاحصائيه هي اش؟ هي المعيار الذي يصنف وفقه افراد الساكنه الاحصائيه. دونك ملي كتكون عندنا واحد الساكنه احصائيه ودرنا هذيك الدراسه كنبداو نفيقوهم. دونك هنايا هذاك على حسب اش كنفيقوهم يسمى المعيار، ولا داك المعيار اللي كنفيقوهم وفقهم كنسميوه الميزه الاحصائيه. مثلا غادي نعطي اكزامبل، غادي عندنا واحد المجموعه ديال التلاميذ بغينا نفيقوهم او نصنفوهم وفق اي معيار، مثلا وفق معيار العمر. مثلا غادي ناخذ كل واحد شحال في عمره، اللي في عمره مثلا 14، اللي في عمره 15 الى اخره. دونك هنايا حددنا المعيار اللي غادي نصنفو وفقه، المعيار اللي غادي نصنفو وفقه هذه الساكنه هو العمر او السن. هذاك تيتسمى ميزه احصائيه. ولا مثلا بغينا نفيقوهم وفق معيار مثلا الجنس، يعني شحال عندنا ديال الذكور شحال عندنا ديال الاناث. اذا هنا غادي نشوفوا بان الميزه الاحصائيه هما نوعان. كاين كميه يمكن التعبير عنها باعداد بحال مثلا السن، الطول، الوزن الى اخره. وكاين نوعيه لا يمكن التعبير عنها باعداد بحال مثلا اللون، اللغه، الجنس. دونك الميزه الاحصائيه هي المعيار الذي يصنف وفقه افراد الساكنه الاحصائيه. غادي نرجعوا للتمرين، النشاط اللي صيفط لكم قبل. دونك غنقراو النشاط. عند الانتهاء من تصحيح احد الفروض المحروسه ادرج الاستاذ الجدول التالي. اذا هنا عندنا واحد الجدول احصائي، متسلسله احصائيه غادي نجبدوا منها معلومات. اذا هذا الجدول كاينه النقطه، يعني النقطه المحصل عليها في الفرد المحروس، وكاين عدد التلاميذ الذين حصلوا عليها. اذا غنفهموا بان النقطه 5، 7 ديال التلاميذ اللي جابوا 5 في النقطه ديال الفرد المحروس، 10 ديال التلاميذ جابوا 8، 13 جابوا 10، 4 ديال التلاميذ جابوا 12، 5 جابوا 14، وتلميذ واحد جاب 20. اذا هنا هذيك المجموعه اولا شنو هي الساكنه الاحصائيه هنايا؟ هي المجموعه ديال تلاميذ هذا القسم. شنو هو المعيار؟ فيه انهم الى 6 مجموعات، 1 2 3 4 5 6 المجموعات. المجموعه الاولى فيها 7 ديال التلاميذ، الاخرى 10، المجموعه الثالثه 13، الرابعه 4 ديال التلاميذ، 5 ديال التلاميذ، ثم تلميذ واحد. دونك المعيار اللي صنفنا وفقه هذه المجموعه وهذه الساكنه الاحصائيه هو النقطه ديال الفرد. دونك المعيار المعتمد في تصنيف او في تفييق التلاميذ هو النقطه ديال الفرد. دونك هذا المعيار يسمى الميزه الاحصائيه. شنو هما القيم اللي خداسها هذه الميزه؟ يعني قلنا النقطه ديال الفرد، شنو هما النقط اللي كانوا عندنا في الفرد؟ كانت عندنا النقطه 5 و8 و10 و12 و14 و20. دونك هادو كيتسموا قيم الميزه. داكوغ. غادي نجيو هنا، كم عدد التلاميذ الذين حصلوا على قيمه الميزه 10؟ شحال من تلميذ جاب قيمه الميزه 10؟ 13 تلميذ. اذا نقول ان 13 هو الحصيص الجزئي، او الحصيص نقولوا فقط سامبلومون الحصيص المرتبط بقيمه الميزه 10. دونك هادو حصيصات جزئيه. بحال خديتي
مجموعه افراد الساكنه الاحصائيه وقسمتيهم على 6. كاين 6 المجموعات، كاين اللي فيها 7 ديال الافراد وكاين اللي 10 وكاين الى اخره. داكوغ. غادي نجيو قيمه الميزه 8. شنو هو الحاصص المرتبط بها؟ هو 10. الحاصص الجزئي المرتبط بقيمه الميزه 8 10. كنفهموا 10 ديال التلاميذ هما اللي جابوا 8 في النقطه ديال الفرد المحروس. الان غادي نجيو الحاصص الاجمالي. الحاصص الاجمالي هو مجموع الحاصصات الجزئيه. الا سميتو خدينا عندنا 6 المجموعات، المجموعه الاولى 7 الاخرى 10، غادي نجمعوا هاد المجموعات، نديروا المجموع ديال هاد الحاصصات الجزئيه. دونك 7 زائد 10 17 زائد 13 30 34 39 40. اذا مجموع الحاصصات الجزئيه هو 40. اذا شحال عندنا في 40 يسمى الحصيص الاجمالي. الحصيص الاجمالي هو مجموع الحاصصات الجزئيه. غادي نجيو للحصيص المتراكم. الحصيص المتراكم من بعد غادي نشوفوا الاهميه ديالو. اذا قلنا شنو هو كم عدد التلاميذ الذين حصلوا على نقطه اصغر او تساوي 8. يعني شحال من واحد جاب 8 فما اقل، ماشي 8 الفوق، نو 8 فما اقل. كاين شحال من نقطه كاين عندنا 8 واللي قل منها كاينه 5. شحال اللي جابوا يعني 8 على الاكثر، ما يفوتوش 8 على الاكثر 8 يعني او 8 فما اقل. عدد التلاميذ اللي جابوا 8 على الاكثر يعني ما فايتينش 8 كاين 10 اللي جابوا بالضبط 8 وكاين 7 اللي جابوا 5. اذا المجموع ديالهم اللي 8 لتحت هي 17 تلميذ. هاد 17 تنقولوا هو الحصيص المتراكم المرتبط بقيمه الميزه 8. غادي نجيو مثلا قيمه الميزه 12. شحال هما عدد التلاميذ اللي جابوا على الاكثر 12 يعني ما فايتينش 12. اذا كاين اللي جايب 12 وكاين اللي جايب 10 وكاين اللي جايب 8 وكاين اللي جايب 5. دونك غادي نجمعوا الحاصصات الجزئيه من 4 حتى الاصغر ميزه. ولكن الا بغينا نهضروا على الحاصص المتراكم، هذه واحد لا غومارك، واحد الملاحظه، خاص اولا هاد المتسلسله تكون مرتبه ترتيبا تزايديا، يعني قيم الميزه تكون مرتبه من الاصغر الى الاكبر. عاد باش يمكن لنا نهضروا على الحصيص المتراكم يعني من 8 للقل الا كانت عندنا في الجدول. دونك تنديروا اذا الا هضرنا على الحصيص المتراكم المرتبط بقيمه الميزه 12 نديروا 4 زائد 13 زائد 10 زائد 7 كتعطيني 34. هنايا غادي نجيو نملؤوا الجدول. اعطي جدول، هذا جدول الحصصات، هذا جدول الحصصات، هذا جدول الحصصات المتراكمه. تنديروا هنايا الميزه المدروسه من طبيعه الحال هي نقطه الفرد. كاينه النقطه 5 8 10 12 14 20. هنايا الحصيص المرتبط بكل الحصيص الجزئي المرتبط بكل ميزه. هنا غادي نجيو للحصيص المتراكم. 7 ديال التلاميذ الحصيص المتراكم ديالها 7. دونك اصغر ميزه كتبقى هنايا الحصيص الجزئي والحصيص المتراكم ديالها لان ما كاينش فما قبلها. نجيو ل 8. شحال من واحد جاب 8 على الاكثر يعني ما فايتش 8. كاين اللي جايب 8 كاين اللي جاب 5. دونك غنديروا 7 زائد 10 17 تلميذ هما اللي جابوا 8 على الاكثر ما فايتينش 8. شحال من واحد جايب 10 على الاكثر. دونك كاين 13 تلميذ بالضبط جابت 10 وكاين 10 جابوا 8 و7 جابوا 5. اذا غادي نجبروا من 13 فما قبلها. 13 زائد 10 زائد 7 كتعطيني 30. اذا حنا عوض ما نبقاو نديروا 13 زائد 10 زائد الجمع اللي سميتو كيمكن لك تمشي غير الحاصص المتراكم ديال الميزه اللي قبل منها وكتزيد ليها الحاصص الجزئي ديال ديك الميزه باش تحصل على الحاصص المتراكم لهذه الميزه. مثلا هنا الحاصص المتراكم لقيمه الميزه 14 هو 39. اذا هنا 5 زائد 7 4 زائد 13 زائد 10 زائد 7 كتعطيني 39. ولا نقولوا تو سامبلومون ديال اللي قبل منها وكتزيد ليها هذه 34 زائد 5 كتساوي 39. اخر وحده 20 عندنا 40. وهنا ملي كتسالي الجدول باش تشوفوا انكم ما درتوا حتى شي خطا خاص يكون عندكم هنايا هذا العدد ديال الحصص المتراكم ديال اخر ميزه خاص يكون كيساوي الحصيص الاجمالي اللي عندنا. فوالا ان شاء الله من بعد نكملوا هذا الدرس. السلام عليكم.